باش نعرفوا يعني الاله وال logique ديالو مضحك، ان الا شفتوا التاريخ ديال الانسانية والتاريخ ديال الاديان، غادي تشوفوا بان الاله ما عنده لا، يعني في جميع الاشياء بحال ال management ديالو خايب، ال management ديالو كله خايب، الاختيار ديالو ديال الوقت خايب، الاختيار ديالو ديال المكان خايب، الاختيار ديالو ديال الادوات الاتصال خايب. نهضر غير على الثلاثة هذه باش ما نطولش بزاف. اولا الاختيار ديال المكان، يعني اختار مكان اللي طبيعة الحال تنعرفوا كاع الرسل وكاع الانبياء جاو في واحد المنطقة محددة في الشرق الاوسط، يعني خلى الحضارات القديمه، خلى الحضارات اللي هي يعني احسن بكثير من ذاك المكان اللي نزلوا فيه الانبياء اللي تعتبروهم انبياء ورسل. الزمان خطا، الزمان كذلك خطا، لان نتايا تدير باغي توصل واحد الرسالة ديالك ومختار واحد الوقت اللي الناس تتكتب في الحجر، تكتب في الحجر، تتكتب في العظام، تتكتب في يعني ما عندها فين تكتب. يعني موسى براسو هابط بجوج حجرات، موسى هابط بجوج حجرات، ودابا دابا الله كتب ليه داك الشيء في الحجر. تصور الاخوان، والله ما عنده، ما قدرش يصاوب ورقه، الله ما قدرش يصوب ورقه، عاطي لموسى الحجر. هذه راه تتخرب الضحك، هذه راه نكته. انت مشيتي عند خالق الكون اللي خلق المجرات، خلق الملايير ديال الحزاق، وعطاك جوج حجرات. يعني هذه راه نكته، هذه ما خصها تكون نكته، فعلا خصها تكون نكته. عطاه جوج حجرات، الله تينقش في الحجر، هاز شي مطرقه وشي مسمار وتيصوب، تيكتب ليه بالمسماريه ولا ما oui ومسيب في الشجرة وداك الشيء. فهاد الاختيار ديال الاداة ديال التواصل كان مضحك. علاش ما تسناش الله، خصوصا بان الزمن راه طويل بزاف؟ يعني الا جينا نشوفوا زمن الكون اللي اكثر من 13 مليار عام، كان ممكن الله يتسنى غمزه، يعني رمشه عين يتسنى وغادي نوصلوا للوقت ديالنا دابا، ديال الثورة الصناعية وديال وسائل الاتصال. كان الله يتسنى على الاقل ان المطبعة تصوب، هذا اضعف الايمان. كان الله يتسنى ان المطبعة يخترعها هذاك غوتنبرغ الالماني، يسالي يصوب المطبعة، وديك الساعة يتصل بالبشرية باش على الاقل الرسالة ديال الله تكتب، تطبع بدون تحريف، بدون تغيير، ما محتاجوش النساخ، صافي دخلها على المطبعه. كان يتسنى وسائل الاتصال تكون، يعني الادوات ديال الاتصال خايبة ديال الله. والله متصل مع ناس اللي كانوا الاغلبية ديالهم اميين، يعني كان على الاقل يتسنى ان الناس تنوروا شويه، الناس يكونوا مثقفين شويه، يكونوا الناس عندهم وكل شيء كان مسيحي بين قوسين صديقي ماركو، كل شيء كان مسيحي في واحد الوقت نظريا، بحال تتقول دابا السعودية كلهم مسلمين، اوروبا راه كانت مسيحيه. يعني بطبيعة الحال واش مسيحي فعلا مؤمن ولا ما على حساب. فالاختيار ديال الاداة كان غير صائب، كان خايب. ولكن اللي مضحك اكثر من هادشي كامل شنو هو؟ الله كان تيدير واحد المعجزات خارقة للعادة، يعني الباعه ديال الناس تيدوروا في الصحراء تيشوفوا معجزات خارقة للعاده، البحر تيتقسم، القمر تيتقسم، الماكلة تطيح من السماء، الله جاي فوق الملائكه، السحاب، الروينه نايضه، الروينه نايضه. يعني الله تيبين لهاد الرباعه اللي هما قلال، ماشي بزاف، قلال الناس، رباعه في الصحراء بالمقارنة مع العدد الناس اليوم، تيدير لهم معجزات خارقة للعاده، تيوريهم شي حوايج اللي incroyables، وهما غير باعه ديال الاميين وديال الرعاة. علاش الله ما تسناش ويدير هذا الشيء كامل، التواصل ديالو مع البشرية يديروا مثلا في 2016؟ سهل، كانت تكون احسن حاجة للانسانيه. الرسالة ديالو غادي توصل دغيا، الرسالة ديالو غتوصل دون تغيير، لان كل شيء كاين دابا، المطبعه، الايميل، انا نصيفط لك دابا الوحي في ايميل، تويتر، يدير الله تويتر، يدير فيسبوك، يستعامل بالوسائل التواصل الحديثه. الرسول ديال الله يكون عنده جميع الوسائل الاتصال، يقدر يوصل للناس. نعم كل شيء باين، المعجزات غادي تسجل في الفيديو باينه، يعني ما كاينش، ما يكونش عندنا مشكل. bonne nuit خويا ميتاليكا، bonne nuit، الله يعطيك بغطات جهنمي ان شاء الله، قول امين. فيكون عندنا هاد الوسائل ديال امين، يكون عندنا وسائل اتصال جيدة، ما يكونش عندنا مشكل. هاد المعجزات الخارقة كان تيديرها غير في ذاك الوقت مع دوك الرباعه ديال الصحراوه وداك الشيء. مع مرور الوقت المعجزات الله غادي وتتنكمش، وكأن الله غادي وتنكمش، غادي وتنقص داك الشيء، غادي وتنقص، غادي وتنقص، غادي وتنقص، حتى ما بقاش الله كاع كاين. واش دابا كاين شي الله؟ كاين شي تاثير ديال الله؟ فين هو هذا الله هذا؟ فين ايامات المعجزات وايامات الله؟ شحال هادي كان تيتدخل بسرعة، تتوقع شي حاجة تيتدخل بسرعة. واحد في العهد القديم نكح مرته ما دخلش الماني في الفرج ديالها، يعني لاح الماني في الارض زعما باش ما تحملش. الله عاقبة مباشرة، العقاب تينزل، مباشرة العقاب تينزل. كنتي قرى باكملها، قوم لوط مشى كلشي تحرق المدينة. وسان فرانسيسكو دابا اكثر من قوم لوط. سان فرانسيسكو اليوم راه ماشي عرش الرحمن يهتز، عرش الرحمن راه تيفيبري ليلا نهارا في سان فرانسيسكو. والله جالس تيفيبري مع راسو في كل عرش ديالو، تز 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 تز، وما كاين حتى شي مشكل، مرتاح هو ما مسوقش. شحال هادي كان واحد في الصحراء تيدير شي لعيبة تينزل عليه الغضب ديال الله، الملك تيهبط، المطارق، العافية، الروينه. فما فهمتش انا هاد الله هذا شنو زعما علاش داير هادشي هذا؟ واش كاين شي منطقية في هادشي؟ ما كاين حتى شي منطق، حتى شي منطق ما كاين في هادشي هذا. فإلا كان الهدف ديالك ايها الاله انك باغي تتواصل مع البشرية، لان الله الابراهيمي هو واحد الاله personnel شخصي تيتدخل في الحياة الانسان، فهو واحد الانسان، واحد الاله اللي باغي يدخل في علاقة مع الناس. فكيفاش ما عرفش بان راه الوقت اللي اختار خايب؟ كيفاش ما عرفش بان الناس اللي تعامل معاهم ماشي الوقت المزيان؟ كيفاش ما عرفش بان الاداة اللي استعملوا ماشي مزيانه؟ والطامه الكبرى انه استعمل نفس الادوات. الله تيكتب في الحجر، مصيبة هادي. وصيفط عطي لموسى DVD، ولا عطية تلفازه، ولا عطية شي حاجة يشوف، ولا يعني عطية تصاور، عطية شي حاجة. ما كيفاش انت ما تكتب ليه في الحجر؟ واش الله ما كانش عارف بان راه الكتب ديالو اللي نزل، الا كان هو نزل شي حاجة، واش ما عارفش بان الله الكتب ديالو اللي نزل النسخ الاصلية ديالها غتضيع؟ عارفه. ايوا علاش دارها؟ واش ما كانش عارف بان داكشي ديالو غادي ما حكمه وحكمه، حكمه هذه هي ال passe-partout، هذه هي الجوكر ديال المؤمن، هي حكمه، حكمه لحكمه يعلمها الله. ماشي تيقول لك حكمه زعما راه يشرحها لك، تيقول لك لحكمه يعلمها الله، صافي يعلمها الله. Bien sûr تنعرف ابولونيوس of تيرانا. ابولونيوس of تيرانا، الى شي واحد جاوب يعاود لك على ابولونيوس of تيرانا، تيعاود لك مثلا تيقول لك حياته، تيقول لك ولد من عذراء، دار هادي، تيبدا يعاود لك دار المعجزات اللي دار وكل شيء، والصلب والقيامه، وتيعاود لك كاع القصة ديالو. اتسالي غادي يقول لك في السؤال في الاخر، يقول لك على من تنهضر؟ تقول ليه المسيح. لان كاع داكشي اللي يقول لك داروا المسيح، هذيك هي حياة المسيح. في الاخر راه ماشي المسيح، هو ابولونيوس of تيرانا، واحد اخر اللي نفس الاشياء تماما بحال المسيح. يعني ابولونيوس of تيرانا نفس الاشياء تماما كما عاشها المسيح، نفس المعجزات، نفس كل شيء. الفجر وصل الفجر اخويا الروقي، وسير تصلي ودعي معنا الله يجازيك بخير. دعي معنا اخويا الروقي، ودعي معنا الله يبين لنا الطريق الحق. انا سميتني هشام اخويا الروقي، ادعي معايا بسميتي. وعندك دير ديك الصلاة ديال الفروج، راه عارفك دير داك لوضو ديال والو وتمشي تصلي وما تستنجاش مزيان، وتمشي دير الصلاة ديال الفروج ديك ديال الله اكبر الله امين انا اعطيناك الكوثر في الله اكبر سبحان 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 سمع الله سبحان الله اكبر سبحان سبحان سبحان. هكا تيصليو المغاربة، كاع المغاربة تيصليو بحال هكا. 99% ديال المغاربة اللي تيصليو بحال هكا. قليل زعما تلقى شي واحد جالس وتيقرا زعما مزيان اما ديك زعما ترتل القران في الصلاة صح نسى، هذيك ما كايناش كاع تقريبا. هذيك زعما شي واحد يقول الله اكبر ويبدا يقرا زعما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله، والو ما يمكنش، ما كايناش، ça existe pas. تيجي الواحد بدا صلاة الفروج. واحد والله العظيم الاخوان، واحد شفتو واحد المرة في المغرب، باقي ليا بحال اللي تنشوفو دابا قدام عينيا. واحد شفتو السجود ديالو طول من يعني البداية ديالو الفاتحة. تنهضر معكم معقول. السجود ديالو اكثر. علاش؟ لان في السجود تيدعي، يا ربي فكنا من الكريدي، يا ربي فكني من هذه، يا ربي تنجح وليداتي، يا ربي تنجح هذه. نعم، السجود ديالو طول من الفاتحة وداك الشيء اللي قرا معاه. ما عرفتش كاع شنو قرا مع ديك الفاتحة. اهلا فلاش كازا، اهلا. خديت عليك نظره غلطه اخويا روكي، استسمح اخويا روكي، استسمح. ربما تكون انت من الناس اللي قوامون، من الناس الاوابين، تكون من الناس الاوابين، الناس اللي تيصليو بالمعقول وتيديروا. وانت قصر معنا النهار كامل اصاحبي، ما ذكرتيش الله من قبيلة، وانت عاد تسمع في الدين ديالك تيتنتقد وداك الشيء، وانت جالس هادي وانت كافر وغادي وتتكتب الفجر والصلاة، ما حشمتيش. ها هو طلع كافر. وواحد جا لنا قال لك المغرب فيه 14 كافر. دابا حنا نتيقوا 14 كافر ولا نتيقوا هاد اكثر من 100 اللي كاينين في اليوتيوب ولا اكثر من 200؟ واش كلكم مسلمين تتريقلوا عليا؟ واحد قال لك كاين 14 كافر في طيب، have a good night خويا جاني. تا انا راه وقيلا غادي I'm gonna wish myself good night too.